السلام عليكم خوتي، صحة فطوركم وان شاء الله تكونوا ملاح. كيفاش مع رمضان؟ غلبتوه ولا غلبكم؟ يا خوتي، الفيديو تاع اليوم اسطوري. هاد الفكرة جات في راسي، كيفاش جات في راسي والله ما لا بالي، بصح المهم فكره. باش نفهمكم واش هي الفكره، اولا لازم نعطي لكم رايي في المسلسلات الرمضانية تاع هاد العام. يا خرده شريكي، مسلسل ما يصلح. شت، قلت لك مسلسل ما يصلح، surtout المسلسلات تاع دراما. كالعادة خوتي، المسلسلات تاع دراما غير العياط، la mafia، تعري، الزطله. ما فهمتش انايا، انا عايشين في la Colombie واقيل ماشي دزاير. وبلا ما نقول لكم ثاني باللي درك لي يرمي الفرينة على راسي يجيبوه يتورني في رمضان ينفذ الاحكام. هاد النقاط كاع اللي قلتهم يتحطوا في مسلسل رمضاني واحدة وداير tendance اللي هو البراني. هاي الفكرة تاعي، واش تقول لك؟ تقول لك بلي هذا المسلسل البراني نتفرجو نعذب روحي، باينة هذه حاجة باينه، نعذب روحي قصة تنمر اللي جوزتو عام complet ونسيي نرجعو مسلسل فكاهي. كيفاش؟ ما لا باليش شال كيفاش راح نرجع دراما فكاهة. هذه لازم تكون زايكو خاوتي، لازم تكون عشوائي كيما انا. انا كل حال راح نبدا نتفرجو معاكم وان شاء الله برك ما يصرالي والو. دعوا لنا يا خاوتي. هيا بسم الله. تبدأ قصتنا بهاد الزوج صيادين راهم في وسط البحر، راهم يصيدوا ما لا باليش وشنو، حتى يلقى واحد فيهم، واش نقول لكم انا، شغل sachet خاوتي، sachet هذه فيها شيكولا، نقولوا فيها شيكولا هكذا. هاي حكمها هكذا، داقها هكذا، شغل عجباتو ياك. وصاحبو قال له ما تديهاش هاد العام، نقولوا بالك يحب الشيكولا خاوتي هذه هي. هاي فجأة من حيث لا تدري خسرني. عاود عاود ال partie عاود. وما تدنا عرس، ما فهمتش شنو هاد الزاوية تاع العرس هادي. نسكيبيو العرس ونروحو لمصنع الشيكولا. هذايا مصنع complet تاع الشيكولا وين نلقاو هاد الزوج يبانو بلي هما اللي حاكمين هاد l'usine، راهم يتناقشوا ويخطوا كيفاش يزيدوا يروجوا للشيكولا تاعهم باش تتباع، بحكم انه راهي ما تتلهم السلعة. راني نشوف هنايا السلعة راهي شغل double six. شوف بالك تقدروا ديروا لها pub في اليوتيوب مليحة زعما تمشي لهم. اوه سعد القط، بالك باباك بابا. احكم احكم احكم. قوقوط قوقوط. يا حسنة، جراو زوج دقايق حكموهم. هذا كاع بالدخان ومشتقاته خوتي، لا للتدخين. اسمع، دير شوية ريجيم انت، نقص العليطه باش تجري مليح. والله العظيم بوليسي ما يقدرش يجري. يا شاف واش رايك هاد الشيكولا نديرو la promotion في ال marché 3 ب 10 ولا حاسبها flan. اي بصح هكذا خير من اللي تبقى لنا هكذا مرمية وتموت شغل. جوف تزيد تحل فمك، الشيكولا هادي تاعي وانا ناكلها كاع. تاكل كوجاك تاعك وغلق فمك. هيا هو واقي صح كوجاك خوتي. وسعد القط بدي يروح فيها. FBI open up. وهذا مازال ما تخليهم طالعيني، مازال يدور. واش راك ليطا؟ شبكت في الماء يا حسنة. وش دال الماء دوك على جل بطة. هاي مزية هادي سلكت، شفتها يما راح تسلكها الحمد لله. اوه coupez coupez coupez. A few moments later. سابق لا تتحدى لاحق. خوتي ça fait plaisir رانا نتنافسوا مع الهنوده في الخرطي تاعهم. تليفون زوج دقائق وهو طاير في السماء، ما فهمتش على التليفون ولا hélicoptère. hélicoptère hélicoptère. إيه او او وهنا ليك شغل عطالو دراهم باش يخليه يربح في السباق وراح récupérer تليفون تاع الهنوده. تليفون. خوتي هذه ماشي اللي دير فرينه في تيك توك. او داها نزهه الحديقة، يا درا واش راهم رايحين يديروا. وطالع هادي وشنو هادي؟ هذا حبه ماي خوتي، حبه ماي شمينغوم. ما دير لي والو. ما دير لك والو، تريب لك سنانك برك. وطا لك وجهها تكمش. Peggy 18. A few moments later. حصل لها شمينغوم يا خو، دير عفسه دير عفسه بلعاتو، حصل لها يا صاحبي. ما كاين والو، طلع راه ماتت بحبه شمينغوم. انا لله وانا اليه راجعون. اوه les hommes هذا يتفرج les vidéos تاعي العزيز هذا خوتي، ديروا لي abonner. وهذيك رماوها في البحر. داد شريك. الحلقة الثانية عندك مصارعة موتشا لوتشا. لهذا فرويتي دقيقة استسلم. خوتي، هاد الطبيب فكرني في الطبيب هذاك تاع Half-Life، اذا تشفاولو جابوه يتورني معاهم. والله العالمية طبيب تاع Half-Life. يا هادو مازالهم يخمو كيفاش يليكيديو stock تاع الشيكولا، وكي يكملوا المناقشة خرج سعد القط من حيث لا تدري، وقيلا ويحوس على كاش كوجاكا. لا لا، وما تيجيك هذا فوزي خوتي، ايه فوزي، هو فوزي، فوزي يجيك فوزي يخرج من طوموبيلته الفخمه باش يركب في طوموبيل واحدة اخرى من نوع فيات، وديمارات، مشات 2 مترات وحبست. فاطمه، خلينا ما تنسخير. فكروني في الهدات اللي موالف نديرهم باش نطول بيهم الفيديو، mais bon انتيك. فوزي كان راكب مع صديقاته ولا ما لا باليش، وكان يمعني لا بلي هو انسان زوالي خوتي، ما عندوش باش يجي يخطبها. في الدار ولا يعطوني المجحاه تاع المنظم مخبي في الدار، وليت نحشم من يما. هيا ضرباتو بالكود تاع انا في باطا زلاميط ونعيش معاك. شوف دريس وليد زليخة، انا بطا زلاميط نعيش معاك. هني بانوا بنات فاميليا اللي يحبوا الزوالي، تكون معاه في باطا زلاميط ما كاش مشكل. اروح تخطب برك. ندورو ندورو نعاودو نولو سعد القط اللي جابوا له conteneur تاع الكوجاك. فتح لي واحد، جيب لي شو واحد. اها ماشي غير كوجاك وحده، هذا كوجاك مخلط بالشيكولا، بصح والله ما يخليها في قلبه، بدا ياكل ديالها. ومن بعد راح عند كوكو، قالوا بلي راني جبت لك شيكولا. على بالي دوك تسقسيوني علاش décidé تسمي هذا الانسان كوكو. يا خوتي، انا نقول لكم علاش، على خاطر هذا عنده تشميته كيما كوكو، برك كوكو رايحة بالطول وهذا رايحة بالعرض، عنده تشميته تضرب من جبهة حتى للرقبه. هذا شمتوه بساطور خوتي، هذا الصامداكس، هذا خدايمك صامداكس، والله لا على بالي بلي خدايمك. وما حبيبنا هذا نشوفوه يسعل بالدم، وتجي ليه مرتو وتقول له ما يهدكش ربي تحبس الدخان. دخان والخدمة تاع الليل، هادو راهم رايحين يقتلوك، على بالك؟ ولا ما حبسش الدخان غير روح شوفي. واو، يعني زعما هذا الانسان اللي بان حياته complet راح يتكيف، راح يحبس الدخان بزوج كلمات. ان شاء الله بربي، والله غير قارو مر قارو. او شكون هادي؟ واش جات دير هنا؟ نعم، واش خصك؟ وين نقدر نشري هنايا؟ واش شري؟ راك تعرف. واش راني نعرف؟ واش خصك؟ الشيكولا، الكوجاك، لي دراجي. والله ما فهمت هذا المسلسل، كاع يحبوا ياكلوا الشيكولا واقع. لو كان غير زادوا جابوا لكم الكازوز تاع فرنسا ما راحك ما سلاح ni gilet pare-balles ni والو. المطبخ. مشاك. لازم نزيدوا لهم. سيدي احمد، درت كاع اللي عليك، حاجة تاع ربي سبحانه. على بالي، بصح لازم نزيد لهم. ما طاحش تشوف. وهنا رانا نشوفو حكموا الصامداك صار واحد، المهم حكموه وتشوبينا المكركب عجبو الكرسي تاع البلدية ومازال ما راح يدير sport. هاي نعاودو نولو عند صامداكس اللي شدوه، بداو يحقوا معاه باش يشوفوا زعما واش راهو داير خرايب، بصح هو راهم مكوف روحو باللي خاطيه، بصح انا على بالي واش دار وما تنقول لكم واش دار. والله غير شيكور عمي l'inspecteur، وري له في الفيديو تاعي، دير لي abonner l'inspecteur. خوتي، شتو هذا المصغر اللي حكماتو الدولة؟ هذاك شغل كان يخدم عند سعد القط، راكو فاهمين؟ وما كي حكموه سعد القط راح عند باباه باش زعما يعطي له حق اللي خدم وليدو. هيا باباه جبد له barre حديد قريب وكلها له، mais الحمد لله خرجت سلامات، ما ضربوش بال barre تاع الحديد او ولا يخدم، mais نسى باللي راهو مع سعد القط للاسف، للاسف الشديد جدا. مليحة. انا لله وانا اليه راجعون. الكازوز تاع فرنسا، واش دوك واش نهضر ديروه نتوما؟ الحلقة 3 يا ولد ريح، هادو ماشي كولا ولاو يهضروا على القرنطيطه. راك عنده واحد الكرونتيكا يا صاحبي غير. والله رجعيت اخوتي بالك headshot. واش بيك؟ واش بيك نايض؟ اقعد. يا حسرة، هذا تاني زدت لي كده من الطابلة. لك رايح مازال ما شبعتكش. زيد انت يا تاني دي بنتك وقلعي. خوتي، تبان لي نو كان تورناو الطابلة فارغة خير، الماكلة راهي تما وما ماكلة والو. والله يعني عيتوا رواحكم في الديكور، هذا ما كان. نولي لك. لا لا، انت تاني. نولي. يا حسرة. وحاجة واحدة أخرى remarqué ت باللي في هذا المسلسل راهم يتيليبورتيو، سيد كان مريح فوق الطابلة ومن بعد طبب راه يسقسي على اسم هذا. انت واسمك؟ مولود. ايه، شكون هذا تاع التيك توك؟ وهذوك نبقاو حاصلين بهم ويجي في الدراري وحنا نحصلوا بهم نربوا فيهم. اي دار. احشم. بابا. سيدي احمد، شنو هاد الهضرة؟ زيد نوض من الطابله. خوتي خلاص، والله تشوفهم رايحين في الطابله عرفوا بلي هم رايحين ينوضوا direct. خوتي، هذا رضا لي ولا اسمه موح décidé يشري طوموبيل بورش بورش، بصح للاسف ما كفاوش الدراهم، خصوه غير 4 ملاير، وهذوك 4 ملاير النص برك، تما البورش هذيك هاي دير 8 ملاير. ما فهمتش انا منين قدروا يجيبوا بورش تاع 8 ملاير اللي في بلادها ما دارش 8 ملاير، mais انا تجيني عفسه normal parce que راهم في الجزائر. والسيناريو كتبوه 5 دقائق قبل الفطور. ايا مول البورش ما حبش يبيع له البورش، قال له كي تجيب لي دراهم نبيعها لك. وهنا نشوفوا مسيو سيموحة وزعفان وما décidé يتورني كليب تاع راب. شنو هاد الصوت؟ واخوتي واقيلا ال PC هبل. ماشي كليب، بعتهم يتحاسبوا خوتي. انا لله وانا اليه راجعون. بلغ بابا بابا هاي تشوبينا حكمهم. تشوبينا وبدا ينطريني، c'est bon خوتي، راهو جاي بقوه. شوية هضره ما تهمناش. هذا والله توسوس له باللي راهو ياكل في هذيك الشيكولا قبل ما يبدي tourner. ما كنتش تشوفو كش راهو طافي. عاود téléporté هذا حبيبنا. هذا وين كان الفوق، سبحان الله، عاود هبط لتحت وراهو عند سعد القلب. الحلقة الرابعه. ما تصورنيش صاحبي، روح امشي. واش تشرب؟ مع الصباح انا ما نشربش. بصحتك. الله يسلمك. ها ها. يعني كنت زيد تضرب فيها كوبا من الكازوز تاع فرنسا خير. لا لا. تمانا الريح ما يقيسكش. يقيو. هو كي خرجت هاد الهضرة من القط راح نتخاطروا نعطوا له كاش 10 حلقات تلقاه باع وروح. انا لله وانا اليه راجعون. خوتي هادو ما اللي راكم تشوفوهم هنايا كاع ماشي رجال اعمال، هادو كاع يبيعوا شيكولا. انا عمي يوري لك باللي اللي باع شيكولا راح يولي هكذا. خويا طيواني، على بالك بلك زعفان علينا. اجل خويا عمر اللي دخل روحه في ال secteur تاعك، ونطلب لك السماح ونبين لك باللي غلطنا معاك. وقيلا غلط مع واحد ال 40% هيدا. اني مخلي لك 200 مليون تحتها ونضربوا النح على كلش. الملايين من داروا بالشيكولا يا خوتي، والله راهم شغل صرف 200 300 مليون. اوه القط. عمي علي. مع الموجة عندي حكاية. عمي علي. لا دار لا تاوي لا ديبلوم القراية. انا جاي. او بعثني عمي بشير باش جبت لك واحد الامانه، حديد باب باش نعطيها. واش من امانه؟ عمي علي، يعني انا تبان لي هذه فيها شوية مخاطره، خطيك غير ما تفتح لهمش الباب. لا لا عمي علي، لا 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 لا، عرفتها والله غير داروا له 6 في 7 مسكين عمي علي. مع الموجة عندي حكاية، داروا له دار القايد. عمي علي تاني يبيع شيكولا، خلاص تقبتوها. واش هاد la série خاوتي؟ الناس قاعد تبيع شيكولا تكونسومي. بالغ بابا بابا فيها خير. تشوبينا متعنا تشو هاد الخطرة، روح رفد جدهم كاع. كيما كل شهر واحد فيكم ولا وحده راح يروح بهذيك الطونوبيل. حبيبنا موح واللي يدير giveaway على طوموبيلات، abonner وطاقي ربع اصحابك في les commentaires. اييه هادي ماشي ماتت خوتي، اللي يدير فرينه في تيك توك سبوت شوي عاودت ولات. زاد حصل لها شمينغوم، اي عاودت راحت. ايوا وش بين موح خوتي؟ راه يعيط dépresse واقيلا، او dépresse ولا واللي يشوف عفايس هذا ما كاش منهم. واش راهو يدير هنا؟ ما تقوليش بك راه يدير واش راهو في راسي. لا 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 تخسر، عطيها لي باطل عليها، يصبر راح يحرقها. مزية مزية كاين مونتاج تاع الهنوده خوتي. هذا هو رافد بيتزا، والله رشهاني. شحال مازال؟ 7 سوايع بزاف. اوه خوتي هنا تخلطت، تبع تبع تشوف كاين الاكشن. ما تمسخرش، هذا تنين خو ماشي shotgun. هنودا لهالدرجة هربتوا علينا، باين بلي ما حش يموت هذا خوتي، شغل ضحوا بالقط. وكي لحق تشوبينا وجماعته ما لقاو والو، شغل فراوها تمتم. حبيبنا شوف قدامك يا اخو، شوف طريق. كمل، ما عندناش الوقت. السيد عم بالو يلعب play. هذه هي شوية هضره ما تهمناش كالعاده، مش يطولوا بها الفيديو. وموحى مازالوا مدبرس. والى هنا تنتهي الحلقة الرابعه، وانا تعذبت خوتي وزيداني صايم، ارحموني يا محاينك. هذه هي عندي لكم فيديو، ارحموني يا ناس.